العمالة الأكفاء للهجرة من تونس إلى كندا هو قانون جديد دخل حيز التنفيذ منذ أواخر شهر جوان الفارط بالكيبك. قانون أثار جدلا واسعا قبل صدوره، وسيهم العديد من الشباب الراغب في الهجرة إلى كندا. دخل قانون اختيار العمل الكفء للهجرة إلى كندا حيز التنفيذ منذ جوان الفارط، والذي يتضمن عملية انتقاء المترشحين حسب المهارات المهنية لطالبي الهجرة، وفق ما أكده المستشار القانوني المرخص للهجرة إلى كندا سيف الدين شوشان. قانون اختيار العمل الكفء متاع الكيبيك اللي دخل حيز التنفيذ في 27 جوان اللي فات، بعد مداولات في قانون وعرك وماشي معناها مباحثات قانونية جرات صادقوا على القانون رقم 9 اللي بمقتضاه الكيبات ولات تختار تنتقي العمل الكفء. أول حاجة هي الديكلاراسيون دانتيغي، هذه الترشح هذه تتجه بصفة مجانيه، ما نقولوا هي بلاتفورم الكترونيك، تحط السي في نتاعك ولا البروفيل نتاعك في الباسان كونديداتور. اون فوا اختارتك معناها الهجره انتقاتك معناها حسب المواصفات اللي هي تحددها، تستدعاك باش تصب المطلب الرسمي هذايا التعيير نتاعو يجرى حسب اون غري دو بونديراسيون، جدول نتاع تقييم. الجدول هذايا بالنقاط معناها توت اوبجيكتيفيتي، ما ثماش محاباه ولا ما ثماش اختيار هذا على كون هذا، جدول تنقيط فيه سكورينج. لازمك تفوت 50 نقطه كان كنت عازب، ولازمك تفوت 59 نقطه في متزوج، معناها ملف نتاع عائله لازم يفوت 59 نقطه اختيار. اذا تعديت لي ليميت معناها لي بوان دو سيليكسيون اوتوماتيكمون تجيك بطاقه الاختيار نتاع الكيبيك اللي هي سيليكسيون سيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانون، اللي بمقتضاها تقدم مطلب للفيدرال باش يعطيوك كارت دو ريزيدونس. ويطمح معظم الشباب للهجرة إلى كندا لتغيير ظروف عيشهم أو البحث عن فرص للعمل هناك. طموحاتي بالطبيعة أني نخدم، فوالا أني نخدم بالكدا، نحب نعيش بالباهي، فهمت. بالطبيعة الفلوس الناس كلها تحب عليها، فهمت. بتنجم تعمل حد شيء كان ما عندك فلوس، ونحب نقري صغاري بالكدا. هذا وحذر شمس الدين شوشان من وجود مكاتب وهمية للتحايل على الراغبين في الهجرة إلى كندا. السلام عليكم ورحمة بكم الناس الكل. اليوم ل 31 اوت 2019، ان شاء الله نسطروا تحت العودة للسيزون 5 هذوما تاع لي لايف فيسبوك، بعد اون لونغ اتونت، اون لونغ بوز معناها نتاع شهرين نتاع الصيف بوغ ان ديبلاسمون تونيزي. نرجعوا اليوم ان شاء الله نرجعوا نفسروا نعطيو لي زاكتواليتي نتاع ليميغراسيون فيما يخص الهجرة لكيبيك ولا بالنسبة لكندا بصفة عامة. تستنى فينا أشهر معناها فيهم برشا تغييرات على جميع النواحي. أول حاجة هي الديبو نتاع البلان ديميغراسيون بالنسبة لكيبيك. البلان هذا اللي جرات فيه مداولات في الشهر اللي فات، وعلى أساسه اللي وزارة الهجرة والمينيستر نتاع ليميغراسيون نتاع الكيبيك باش يصب البلان نتاع الانتيغراسيون والريسبسيون دي زيميغرون من هنا حتى شي 2022. هذه من ناحية. من ناحية ثانية نتصوروا الدخول نتاع الحيز نتاع السيليكسيون نتاع ريسورتيسون اترونجي اللي هما في الخارج واللي ديجا ديبوزي في البلاتفورم اريما. كما تعرفوا لي اريما لا ايتي لونسي اوفيسيلمون في جوان 17 جوان اللي فات، قعدوا حتى شي الاوت حتى شي فان جويي بور لونسي البروميير ستاد نتاع لي سيليكسيون اللي هما حطوها في القانون في التنقيح نتاع القانون سولون لي شنو اسمه ريكومونداسيون نتاع في الكونساي وقت اللي يتناقشوا فيه. المينيستر خذا على عاتقه اللي هو il va accepter les gens معناها en priorité معناها en priorité باش يستقبل العباد اللي هما ديجا كيبيك واللي صابين في المون بروجي كيبيك واللي كون في لور دوموند انولي. هذوك باش ياخذوا دي انفيتاسيون dans une première étape. هذوك الاولانيين النومبر نتاعهم في 3900 دوسي. لحد الان جراو deux invitations de deux extractions جراو على اساسهم invitation نتاع قرابة 700 dossiers، معناها ثم 700 personnes qui ont eu des invitations pour déposer deux demandes de certificat de sélection de Québec في الشهر اللي فات. 700 نتصوروا اللي ثم 3600 c'est pas évident اللي كلهم qui vont déposer
دوتر دوموند. علاش؟ على خاطر ثم باغمي اللي السكورينغ نتاعهم ما عادش يغلط ولا بدلوا البرنامج نتاعهم، معناها نقولوا يقعدوا شي 3000 2500 منهم هذوما توا خذاو 700 بعثوا لهم 700. نستناو في نشوفوا الكادونس نتاع لي زيكستراكسيون لي زانفيتاسيون هذوما ان شاء الله يطلعوا النومبر دي زانفيتاسيون في الايامات الجايه، على اساسهم نتصور بعد ما يوفوا هذوك الكل باش يبداو يعطيو لي زانفيتاسيون بالنسبه لي زاريميست اللي في الباسان دو كونديداتور نتاعهم محطوطين في الباسان خارج الكيبيك. معناها في القريب العاجل سي با ايفيدون اللي هما كي فون ريسيفوار دي زانفيتاسيون، مي نتسناوهم هنايا في وسط الخريف، معناها في سبتمبر اكتوبر هذوما يبداوش يعطيو لي زانفيتاسيون بالنسبة للريسورتيسون étrangers. Ça n'empêche اللي ثما دي ressortissants qui ont eu des invitations auprès des employeurs. شنو معناها؟ معناها السيستم il est fonctionnel au niveau des recruteurs. لي ريكروتور كما تعرفوا توا عندهم البوسيبيليتي من جوان باش يمشيو لي زاجون ديميغراسيون يعاونوهم في السيليكسيون دي كانديدا. On a des candidats qui ont reçu des invitations et des sollicitations auprès des employeurs pour faire une offre d'emploi valide. معناها يبداو في البروسيسوس تاع l'offre d'emploi valide وعلى اساسه اللي l'employeur il s'engage ou il donne l'ordre au midi le ministère باش يعطيهم des invitations pour déposer des résidences permanentes. معناها شنو نجم نحوصل بصفة عامة؟ البروسيسوس نتاع لاريما دخل في الحيز الأول نتاعو، البارتي الأولى اللي هي لي كونديدا موجودين في الكيبيك قاعدين توا يتمشاو فيها وقدموا وصلوا 700 800 مطلب. نستناو هذوك يا يوفاو يا اون باراليل يلانسيو معاهم لي ريسورتيسون اترونجي لي دوموند. هذا نستناو ما عندنا حتى انفورماسيون على الميدي والريتم دو تريتمون دي دوموند ولا لوبجيكتيف نتاعو. الحاجه اللي نجمو نعرفوها اللي هما 40000 معناها قال كوت السنه 2019 لازم 40000 ايميغرون يدخلوا، معناها 2019 هاو قريب يوفى وماشي في التمشي هذاك. هذه من ناحيه اخرى في او نيفو فيدرال ثم اليكسيون باش تجرى في نوفمبر دو تيل سورت البارتي ليبرال اللي هي تحاول تجيب الماكسيموم دي كونديدا قاعده في عركه انتخابيه في اللحظات في الايامات هذوما في الاشهر هذوما بلوتو. ما نستناوش تغيير كبير في ناحيه الهجره على خاطر الميزان نتاع الهجره محطوط في لي بروميس الكتورو نتاع لي كونديدا. برشا كونسيرفاتور قاعدين حاطين الشوفال دو تروي اللي هو ليميغراسيون وقاعدين يلعبوا على الوتر هذايا، وربي يقدر الخير من ناحيه الفيدرال خاطر ثم دي بروميس وثم دي زيليكتور دي كونديدا اللي واعدين كيما جات في الكيبيك باش يطيحوا في النومبر دو ريسورتيسون اترونجي باش ينقصوا ليميغراسيون دو ماس يسميو فيها. هذا نستناوه من هنا نوفمبر حتى لوين فين توفى l'élection pour avoir l'orientation تاع الجوفرنمون فيدرال. تو ما نحكيوش على كيبيك الفيدرال بما فيهم الانتري اكسبريس واللي بروغرام نوميناسيون دو بروفانس. هذا نعرفوه بعد نوفمبر. هذا غروسو مودو شنو قاعد يجي، شنو السيتواسيون اكطويلمون بالنسبه للكيبيك وبالنسبه للفيدرال. اليوم عملنا سونداج. اليوم حبينا نحكيو شويه على تو سكي ايميغراسيون فرانكوفون اور كيبيك. كي نقولوا فرانكوفون معناها اون سيبل بلوز او موان الباسان مغربان اللي هما تونس والمغرب والجزائر وان بو لافريك دو لويست اللي هما جون كوت ديفوار السنغال الكاميرون البنين التوغو هذوما اللي يتكلموا باللغه الفرنسيه هي اللغه الام. وما ننساوش اللي فرنسا وبلجيكا وهايتي بالنسبه لامريك. دونك هذوما اللي نحكيو على ليميغراسيون فرانكوفون معناها باش نشوفوا البوسيبيليتي ديميغري لكندا اما من بوابه ابار الكيبيك. الكيبيك كما تعرفوا توا اون ستاند باي السيستم نتاعها اللي دون ان ديماراج معناها لون وماناش قاعدين نستناو ماناش نتصوروا اللي هو الفا تيتر اكسيليري ديسي لوندومان فالاشهر هذه باش تلعب الحكايه الكل. دونك الكيبيك هذه ابار بورتون اللي هو اسهل بروغرام وبالنسبه لي فرانكوفون من جميع النواحي من ناحيه اللغه من ناحيه لي زيكزيجونس نتاعو سون با تري زيكزيجون واهم حاجه اللي هو لو موان كوتو سطر تحتها لو موان كوتو بالنسبه للبروغرام ما بين تو لي بروغرام. علاش؟ خاطر نيكزيج با اون بروف دو فون دي الديبار معناها جوست اون سيناتور سور ان كونترا دوتونومي فينانسيير يخليك تتعدى
tout le processus d'immigration حتى لوين توصل للكيبيك. Par contre, l'autre, il exige une preuve de fond. La majorité des programmes, il exige une preuve de fond qui a été fixée par la loi de l'immigration. المعدل نتاعها باش تفهموه 12300 célibataires هذا بالدولار وتزيدهم à peu près 3500 pour chaque personne à charge. هذه الفورشيت doit être fournie dès le dépôt du dossier. هذه هي الهانديكاب اللي بالنسبة لي ressortissants étrangers من الباسان مغربين surtout خاطر المونطون هذاك il est un peu énorme. pourtant اللي هو فلوس ماهمش باش يعطيهم على système preuve de fond اللي انت عندك pour subvenir à vos besoins initiaux durant les 6 premiers mois من l'arrivée. هذا شنو باش ترقى ما تعيش باش ترقى ما تاكل ما تكري كي توصل. لو بروبليم اللي هو اللي exige في الدوسي من الاول معناها البروف دو فون لازمها موجوده في الدوسي من الاول. اليوم نحاولوا نعطيو شويه لي غروند ارتير معناها نتاع لي بروغرام. اهم حاجه كيما قلنا اللي هي لونتري اكسبريس سيستم اونتري اكسبريس اللي دخل لون فيغور من 2015 وعلى اساسه تعهدت المينيستير ديميغراسيون fédérale اللي هي qui va traiter le demande dans un délai de 6 mois. Ça n'empêche il y en a des demandes qui dépassent les limites de 6 mois pour une raison ou une autre, complexité dans le dossier, ما لقاوش information ما نجموش يتحصلوا على les gens référents ولا les références اللي محطوطين في les preuves d'employabilité ولا في l'attestation de travail ولا بنكة ما جاوبتهمش راسلوها ما جاوبتهمش pour confirmer le montant موجود ولا لا. Donc il y en a des dossiers qui peuvent dépasser les 6 mois. C'est pas معناها قرآن كريم 6 أشهر. Il y en a à peu près 20% des demandes qui dépassent ces délais ويوصلوا حتى العام. هذه نسطروا تحت ما يمنعش اللي هما 6 أشهر approximativement 80% du demande qui يبداو مسبوبين بطريقة صحيحة selon les normes de l'art ils verront معناها leur résidence permanente تجيهم في 6 أشهر. دونك الإكسبريس انتري ولا لونتري إكسبريس فيدرال هذا بروغرام كيفاش نقولوا احنا سي ان اوتي تحط من 2015 qui concerne tous les autres provinces sauf le Québec. كما تعرفوا أما كندا فيها 10 provinces و 3 territoires nordiques. الكيبيك الوحيدة اللي عندها ان بروغرام سبيسيفيك لها حسب لاكور ما بين كندا والكيبيك نتاع 2005. هذا يخول لها هي تنتقي تو لي كانديدا نتاعها سولون بروغرام ترافايور كاليفي دي كيبيك. الباقي الكل يتغطيهم البروغرام فيدرال اللي هو لو ترافايور كاليفي فيدرال. الترافايور كاليفي فيدرال هذا سي ان بروغرام نقولوا احنا لو بورتاي البوابة باش تدخل في الاكسبريس انتري بخلاف trois autres programmes اللي هما combinés في السيستم entrée express. الترافايور كاليفي فيدرال هذايا شنو هو البروغرام؟ البروغرام هذايا يحط لك دي كريتير دو سيليكسيون المفتاح باش تدخل للسيستم. كان ما تجيبهمش tu ne peux pas rentrer dès le départ في السيستم و vous êtes éliminé dès le départ. ما ثماش تريتمون دوسي خاطر السيستم انفورماتيزي السيستم وحده ما يكسبتكش كي ما يدخلولوش لي كريتير اللي هو طلبهم من الاول السيستم il va te bannir directement ويقول لك vous n'êtes pas admissible البروغرام ويتسكر لك الكونت اوتوماتيكمون. ما تقعدش تستنى تريتمون ولا تقعد تستنى ريبونس ولا ما تجيش ولا ما تقبلش. هذه لافونتاج نتاعو. vous faites la saisie de votre formulaire en ligne في l'entrée express تعمل création de compte تدخل لي دوني نتاعك selon les exigences documentaires والكريتير نتاعهم تنفسرهم بعد شويه. السيستم على فان كي تعمل ديبو نتاع لا دوموند نتاعك في وسط الباسان اللي هو يتسمى سيستم دو كلاسمون جلوبال باسان دو كانديداتور اونتري اكسبريس. السيستم وحده كان يلقاك ما تلبيش يقول لك نو فو نيت با ادميسيبل ويسكر لك البروفيل نتاعك. دونك باش نبداو باش نمشيو فيه البروغرام اونتري اكسبريس لازمنا نلبيو لي كريتير دو سيليكسيون انيسيو اللي هما لازمنا نخلطوا selon une grille de pondération qui a été fixée à 67 points sur 100. لازمكم توصلوا 67 نقطة selon une grille de pondération avec des critères éliminatoires. Les critères éliminatoires شنو هو لازمك au moins عام expérience dans un travail qualifié اللي هو معدل تاع 30 heures par semaine. عام كامل يجي minimum 1560 heures في العام. لازم الخدمة نتاعك في نفس الوقت تكون catégorie O de direction ولا الA académique معناها عندك
prof universitaire, médecin, genre dans ce sens. ولا البي اللي هي كيفاش هما les professions techniques اللي يستحقوا technicité comme les techniciens, les électriciens dans ce sens, tout ce qui est technicien supérieur. هذه بالنسبة للونتري اكسبريس الكريتير الأول. الكريتير الثاني لازمك تعدي سواء التيست نتاع لونجلي اللي هو ELTS اللي تعدى في البريتش كانسل، ولا تعديو التيف كندا اللي هو تيست دو فرونسي، ولا TCF كندا. لازمك في اللونج الأولانية اللي تختارها سواء فرونسي سواء لونجلي تجيب النيفو NCLC 7 éliminatoire تجيب أقل منها السيستم il va te refuser قبل ما تصب الدوموند. Donc il faudra prévoir un niveau minimum intermédiaire avancé في الفرنسي ولا niveau 7 في l'anglais en tant que première langue. La deuxième langue c'est optionnel mais fortement recommandé علاش على خاطر ثم دي بوان بونوس يتعطاو على البيلانغويزم. نفسرلكم بعد شنو خاطر ثم دي لونغ يعطيو معناها لو فات اللي انت تكون عندك 7 في الفرنسي معها ان نيفو 5 باغ اكزومبل في لونجلي يعطيك دي بوان بونوس 15 بوان في الاس سي جي في السيستم دو كلاسمون جلوبال اللي هو الباسان الكلاسمون نتاع لي كونديدا سولون اون اوتر باريم اللي هي تتسمى الباريم نتاع الاس سي جي سيستم دو كلاسمون جلوبال على اساسها يتم الاختيار نتاع لي كونديدا اونتري اكسبريس. دونك لازمكم تجيبوا ان تيست الاولاني 7 الثاني optionnel 5 mais fortement recommandé et de préférence على خاطر ثم plusieurs programmes de nomination province يكزيجيو البيلينغويزم طون نشوفوهم كيما لونتاريو طون نشوفوهم بعد في البريزونطاسيون نتاع اليوم. كيفاش نقولوا نتاع هذا دوزيام كريتير دو لونغ. التروازيام كريتير دو لونغ اللي هو l'évaluation نتاع الدبلوم. vous devriez avoir un diplôme post-secondaire minimum ou un diplôme universitaire. شو معناها؟ لازم الدبلوم نتاعك المقابل نتاعو يجي un post-secondaire canadien ولا un diplôme d'études universitaires. هذا كيفاش باش نعرفوهم؟ نعملوا après une évaluation de diplôme de l'étranger تتسمى EDE. هذه تتعمل dans des instituts désignés par l'immigration. هم محددهم شكونهم المؤسسات اللي تعمل التقييم هذا العالمي معناها ما بين الدبلومات الاترونجي مع الدبلوم الكندي. اهم واحد فيهم اللي يتعاملوا فيه الاسرع خاطر الاسرع فيهم هو الورد education سيرفيس اللي هو الويس يتسمى الويس. هذا الويس تخلصوا لها الفريم تاعها وتبعثوا لها لي دوكيومون نتاعك اوثنتيفي باليونيفرسيتي نتاعك ولا الانستيتو وهي تعطيكم المقاربه سو فورم دان رابور اسمه لو رابور EDE. هذاك الوحيد اللي يتقبل من عند الهجرة الكندية ولا من عند الهجرة نتاع لي بروفانس نوميناسيون. عندك الويس عندك لي كاس وعندك لي ميتي ريغلمونتي chacune a un institut spécifique اللي تعمل لها l'évaluation de diplôme. Donc c'est éliminatoire. لازمكم ال EDE pour que le système entrée express peut accepter votre demande باش accepter لك البروفيل et pour pouvoir déposer dans le SCG اللي هو الباسان de candidature générale. هذا هو c'est éliminatoire. هذا من ناحية. من ناحية أخرى quelques programmes de nomination de province ما يكزيجيوش البوست سكوندير mais il exige un niveau bachelor. معناها لازمك من ليسونس وانت الفوق كيما لونتاريو تنفسروها من بعد. Donc une fois حضرتك الوراق هذوك الكل شنو باش يجرى؟ tu vas présenter votre profil en ligne dans le bassin entrée express وتصب البروفيل نتاعك في الباسان. Une fois تصب في الباسان il sera automatiquement pris en charge durant 12 mois. بعد 12 شهر يتفسخ automatiquement كان ما جاتلكش extraction كان ما جاتلكش invitation automatiquement يتفسخ البروفيل. vous serez censé de le refaire sans oublier اللي الفاليديتي نتاع التيست لينغويستيك نتاعك الدوري نتاعهم 24 mois عامين. أنا عندك عامين باش pour avoir une extraction من الباسان entrée express avant d'être obligé de refaire les tests. هذايا من ناحية. Donc une fois تصب البروفيل نتاعك في الباسان entrée express شنو باش يجرى؟ باش يتعاود يتكلكل. باش يجرى له calcul في السيستم هذايا selon une autre grille de pondération تسمى grille نتاع système classement global.
وتعطيك اتريبيوشن دو نومبر، معناها تعطيك سكور نتاعك في وسط الباسان هذايا، على اساسه تجرى لي زيكستراكسيون. لي زيكستراكسيون هذوما يجراو دون فريكونس، معناها دون كادونس بي-hebdomadaire كل جمعتين. ça n'empêche اللي parfois يقعدوا من جمعة لجمعة يعملوا كل 10 أيام parfois. كل جمعتين تجرى اكستراكسيون على حسب السكور الموجود. آخر اكستراكسيون جرات عطات 457 بوان، معناها لي كونديدا اللي عندهم أكثر من 457 نقطة تجيهم استدعاء انفيتاسيون من عند الإيميغراسيون كندا، تقول لهم يا سيد رانا قبلناك صب لنا لا دوموند دو ريزيدونس بيرمانونت في لونتري اكسبريس. وقتها بالانفيتاسيون هذيك تاكسبتيها وتكمل الدوسي نتاعك، تصب لي دوكيمون نتاعك اللي تو ديكلاري دي الديبي، تحط لي بروف نتاعهم وتعمل البايمون نتاع 1040 دولار بلس لي 85 بيومتري et vous déposez la demande. الدوموند هذيك تقعد التريتمون نتاعها 6 أشهر. بعد 6 أشهر تجيك ليتر اللي أنت حاضر باش تاخذ الريزيدونس نتاعك وتتوجه للسفارة باش تاخذ الفيزا. هذا الاكسبريس انتري في الاكستراكسيون ديريكت، معناها جيتك الانفيتاسيون باش تصب دوموند في لونتري اكسبريس وباش تمشي نامبورت كيل بروفانس تحب عليها في كندا سوف الكيبيك. هذا لافونتاج كبير. Ça n'empêche, le 457, c'est un chiffre, c'est un score un peu élevé. Donc, les exigences, le rapprochement ou la combinaison des critères, لازم تكون optimale. شو معناها اللي عنده يكون دبلوم أقوى يكون أكثر في السكور، اللي عنده البيلانج يكون أقوى، اللي عنده النيفو أفونسي في الفرنسي سورتو ال NCLC 9 يبوستيلو السكور نتاعو يزيدوا له قرابة 60 بونتو. كان يزيد معاه لونجلي البيلانغويزم يزيدوا من 15 جوسكا 30 بوان. كان عنده خوه ولا اخته في كندا يزيد يعطيه 15 بوان سبليمونتير. هذا الكل افونتاج بالنسبه له. معناها لونتري اكسبريس سي با ايفيدون دو رونتري دون لو باسان اونتري اكسبريس وانت عندك سكور 300، سورتو اللي انت تو سوبي لي كو نتاع الباساسيون دو تيست لينغويستيك نتاعك الفرنسي والانجلي سي اسي كوتو ومعاهم ان دي او تكلف sans avoir la garantie d'être extracté. Donc, mon conseil, avant d'entamer un processus d'entrée express, veuillez calculer bien vos scores selon avec un professionnel. ما قلت لكمش ادخلوا مع لي بروفيسيونيل باش تعملوا une consultation générale ولا prise en charge de tout le dossier. Au moins اعملوا consultation initiale pour calculer votre score pour avoir un score fiable. صحيح عطينكم l'application في السيت ويب نتاع الجوفرنمون mais elle n'est pas si fiable خاطر لي كانديدا اللي لنا ديمو اللي نجموا يغلطوا فيهم ودي كريتير يحطهم يغلط له السكور نتاعو دو تيل سورت يعطيه 450 يلقى السكور نتاعو، اما بارفوا نعملوا ميفالياسيون نلقاو ما يديباس با 370 وقت اللي هو انجاجا ان بروسيدور نتاع فرونسي وانجلي و او دي او وفي الاخر ما باش يربح بهم شيء. نصيحتي اعملوا une consultation initiale avec des professionnels pour l'évaluation préliminaire. شوفوا السكور نتاعكم adéquat الصحيح ومن بعد à vous de décider de continuer avec eux ou de continuer toute seule comme plusieurs candidats qui ont pu arriver au bout de leur projet toute seule. ما ثم حتى منع وثم حتى handicap dans ce sens. هذايا بالنسبة للونتري اكسبريس. به هذايا علاش عاود فسرت انا البروغرام ترافايور كاليفيي اللي دخلك للونتري اكسبريس. كما تعرفوا لونتري اكسبريس سي ان اوتي كي انغلوب دو اوتر بروغرام اللي هما نوميناسيون بروفانسيال. علاش لونتري اكسبريس il a permis d'autres provinces يعملوا سيليكسيون من الباسان اس سي جي، معناها كيما لونتاريو كيما الالبرتا كيما مانيتوبا كيما نيو برونزويك ينجموا يدخلوا هذوما لي كانديدا لي بروفانس ليميغراسيون نتاعهم تدخل الباسان تشرشي لي بروفيل اللي يساعدوه. اون فوا كي تلقى البروفيل كي ريبون à ses besoins تبعث له انفيتاسيون pour une nomination provinciale تحب تجيبوا البروفانس. هذه لافونتاج نتاعها شنو بالنسبه لي كانديدا باغ اكزومبل اللي عنده سكور اقل من 457 اللي تخول له اكستراكسيون ديريكت. لو فيت دافوار اون ديزينياسيون ويوصل او بو دو سيت ديزينياسيون ينجم ياخذ 600 بوان سوبليمونتير، معناها يكون سكوره في 350 تزيدوا 600 بونت ويولي 950 اوتوماتيكمون في الاكستراكسيون الجايه ديريكتومون تعيط له ليميغراسيون على خاطر فات 457
أكثر من 500 نقطة. هذا الافونتاج. النوميناسيون بروفانسيال هذه تجرى من بلوزيغ بروفانس، اما يحطوا لك ان اوتر كيفاش يقولوا ان اوتر هانديكاب، ان اوتر تور دو سيليكسيون. لي سيليكسيون كلهم ماهمش اصعب من الكريتير نتاع الترافايور كاليفي فيدرال، مي عندهم سبيسيفيسيتي نتاعهم وعندهم الخاصيه علاش خاطرهم سيبلي سولون دي زوبجيكتيف استراتيجيك نتاع المقاطعه. هذه من ناحيه. عندنا نوميناسيون بروفانسيال وعندنا البروغرام لو فامو بروغرام ميتي سبيسياليزي اللي هذا ديستيني بور لي كاتيجوري سي و دي، معناها نتاع الحرف والمهن اليدويه اللي هما كما نقولوا اللي يخدموا في توسكي باتيمون، يخدموا في الالكتريسيتي، يخدموا في لي بولونجي، لي كويزينيي، لي شيف دو كويزين، لي باتيسيي، هذوما كلهم نخدم اللي دو ميتي دو spécialité. هذوما ils ont été définis في البروغرام métier spécialisé. هذوما الكاركتيرستيك نتاعهم اللي ما يكزيجيش السيستم لونتري اكسبريس باش يدخلهم في البروفيل نتاعهم، ما يكزيجيش السيت لان سي ال سي 7. Par contre, il exige seulement le niveau 5. معناها avec un B1, un cuisinier, il peut déposer في l'entrée express. هذايا par exemple un boulanger avec un B1 NCLC 5 في الفرنسي ينجم يديبوزي في l'entrée express juste يعمل لو دي او، mais il exige 2 ans d'expérience. الاخرى قلنا عام، اما الميتي سبيسياليزي يكزيجيو 2 ans d'expérience. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى pour être sélectionné il doit avoir un contrat de travail. هنا يقولوا احنا contrat de travail c'est un peu délicat de l'avoir, mais ça n'empêche البيريود هذه معناها البروسيسوس دو ريكروتمون انترناسيونال قاعد اون اكستنسيون، تشوف بليزيور ميسيون، معناها البروبابيليتي دافوار ان كونترا دو ترافاي سي بلو سامبل. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى كي تدخل في الباسان اونتري اكسبريس اوتوماتيكمون يجيك ان ايميل دو بيانفوني ومعاه ان ايميل دانسكريبسيون في البورتاي امبلويور، portail d'emploi avec un code d'emploi. Le code d'emploi هذا شنو معناه؟ البروفيل نتاعك تحط لي زومبلويور اللي في كندا الكل. Donc ce qui améliorera ou boostera votre chance d'avoir d'être sollicité par un employeur et pourquoi pas avoir un contrat de travail. Surtout le métier هذوما technique معناها un cuisinier تعرف طيب ولا ما تعرفش سي un peu technique، مش بيستنى منك دي compétences très spécifiques ولا particulières. pâtissier ولا boulanger c'est tout le monde، même حتى ما تكلمش بالفرنسي باش تقد له الخبز باش تقد له الخبز. معناها الميتي سبيسياليزي c'est une autre opportunité بالنسبة للكانديدا اللي يدخلوا في لي كاتيجوري هذوما سي و دي اللي هما ان بو سبيسيفيك. الدبلوم نتاعهم يتسمى بي تي بي، ان بريفي تكنيسيان بروفيسيونيل. ينجموا عندهم شانس اوسي مع لونتري اكسبريس. حاجه اخرى نسطر عليها لو فيت دافوار ان كونترا ترافاي يدخلك في ليكزومبسيون نتاع كيفاش يقول وحنا نتاع البروف دو فون. شو معنى البروف دو فون اللي قلت لكم عليها من الاول؟ لازم موجودين 12500 دولار. Une fois خديت contrat de travail, vous êtes exempté de cette obligation. ما عادش لازمك تجيب 12000 دولار، juste le contrat de travail, il fera l'affaire. Le fait اللي انت طلعت لكندا avec un contrat de travail, vous n'êtes pas censé d'avoir des preuves de fonds pour subvenir à tes besoins. علاش؟ خاطرك ملي باش تدخل باش تمشي تخدم باش تدخل فلوس. C'est tout simplement ça. هذا بالنسبة للميتي سبيسياليزي. نرجعوا للونتري اكسبريس والنوميناسيون دو بروفانس. به بالنسبة للكانديدا اللي عندهم اقل من 457 اللي هو ديرني سكور نتاع اكستراكسيون، شنو هما البوسيبيليتي اللي تتحللهم افيك لي ديفيرون بروغرام افيك اون ابروش فرانكوفون. نحاولوا نمشيو للبلايص اللي فيهم كوميونيتي ولا ديزاغلوميراسيون فرانكوفون بور فاسيليتي لانتيغراسيون. اهم بروغرام اللي نجموا نلقاوه في لي بلونتري اكسبريس هو البروغرام اونتاريان، لونتاريو اللي لي بلونتري اكسبريس. شنو هو لونتاريو؟ العوام هذيا قاعدة تهز معناها يظل لي لابلوغون أكثر بروفانس قاعدة لاكسبت لي زيميغرون، تهز برشا معناها يظل لي جو سوي با سيغ يظل لي في 100,000 قاعدة تهز في لي كانديدا ليميغراسيون. أبار لونديكاب نتاع البروف دو فون هذوكا إليونا دوطخ كريتير. عندنا الكريتير الأولانيين نتاع بروغرام اونتاريان في لونتري اكسبريس. عندنا دو بروغرام يمسوا ديريكتومون ياخذوا من الباسان اونتري اكسبريس، معناها لو فيت دافوار ان بروفيل فاليد في الباسان اونتري اكسبريس
وتحط لاكسبتاسيون اللي لونتاريو تبعت لك نوميناسيون، تنجم عندك البوسيبيليتي دو بوستولي في دو فولي نتاعها. الفولي الاولاني اللي هو الكابيتال هيومان، والفولي الثاني اللي هو الفولي فرانكوفون. باهي، الفولي كابيتال هيومان شنو يكزيجي؟ لو فات اللي انت عندك expérience de travail dans les 5 dernières années، معناها نفس الكريتير نتاع الترافايور كاليفي فيدرال اللي دخلت، معناها هذايا نورمالمون مضمون. الدوزيام كريتير هو سكولاريتي. هنا الديفيرونس ما بيناتهم اللي لونتري الترافايور كاليفي فيدرال كما قلت لكم قبيله يكزيجي un niveau post-secondaire. Par contre, ici, l'Ontario, elle exige un baccalauréat. معناها اللي عنده technicien supérieur ما ينجمش يقدم للونتاريو، لازمو minimum licence de 3 ou 4 ans باش ينجم يدخل في البروغرام هذا. ثم شكون يقول لك انا او عندي الكريتير الكل، تجي تشوفه تلقاه عنده technicien supérieur, il n'est pas admissible au programme ontarien. Donc, il faut avoir un baccalauréat au plus obtenu في كندا ولا عنده l'équivalent نتاعها avec un EDE. الدوزيام اكزيجونس الثانية لازم في التست لينغويستيك نتاعك الأولاني اللي تختارو نيفو 7. عندك نيفو 7 في الانجلي ولا في الفرنسي، هذايا من ناحية. تعمل ديكلاراسيون اللي انت تحب تدخل لونتاريو، معناها باش تعيش في لونتاريو. عندك لي بروف دو فون هذوك اللي حكينا عليهم بالقبيلة اللي هما 12669 بالنسبة لواحد وحده، 15772، 19390 معناها كوبل افيك ان انفون سولون الباريم هذا، لازمك هذوك تو لي جيستيفي. لانتونسيون دو ريزيدي في لونتاريو، وعندك السكور في الاس سي جي 1400 بوان وانت طالع. قلنا 457 جاك l'extraction direct، mais l'Ontario Capital Humain 1400 vous avez la chance d'être extracté. mais هنا حاجة أخرى ناقصة، لازمكم un niveau 5 في l'anglais. Je l'ai pas mis ici, mais il faudra avoir en même temps un niveau 5 en anglais pour avoir l'extraction ou l'invitation, pour avoir la chance d'être extracté ou l'invité mais le bassin de l'Ontario avec moins de 457 points. هذه من ناحية. donc capital humain كما قلنا عام expérience minimum, un niveau bachelor au plus, مش technicien supérieur, c'est pas un post secondaire, universitaire premier cycle 3 ans au plus. test le français الأولاني ولا l'anglais, vous avez le choix هو تحط l'anglais الأول ولا الفرنسي الثاني. niveau NCLC 7 اللي هو ال B2 بالنسبة للفرنسي intermédiaire، ومعاه niveau 5 في deuxième langue pour avoir الكاباسيتي. والسكور نتاعك يفوت ال 400 points في ال SCG في le système de classement global pour avoir une invitation من عند l'Ontario. تبعت لك ليتر في وسط البروفيل نتاعك اونتري اكسبريس، تقول لك راني نحبك تجي لونتاريو، اعمل لا دوموند. الدوموند نتاعها سي اون ديكلاراسيون دانتيغي، تجرى على البورتاي نتاعها لوان كي تسمى، وتجرى على اساسها التريتمون نتاع الدوسي نتاعك افيك دي فري دو 1500 دولار بلس الواس لازمها تبعث نوتيفيكاسيون للونتاريو اللي هي باللو ديو نتاعها. هذه سي ان بو تكنيك، مي هذوما هما الكروسو مودو شنو لازمك تعمل. تجرلك التريتمون في ظرف 60 يوم، ومن بعد تجيك النوميناسيون هذيك تصبها في الباسان انتري اكسبريس، et vous allez voir votre score majoré de ces 100 points. تستنى الاكستراكسيون الجايه وتجيك انفيتاسيون من عند دي ار سي سي pour déposer la demande fédérale. هذا بالنسبه للبروغرام الاول قمروه اللي هو بروغرام اونتاريان priorité basée sur le capital humain. البروغرام الثاني اللي qui nous concerne اللي هو الفولي travailleur qualifié، اللي هو c'est un programme sur mesure بالنسبة للفرانكوفون. ما نقولوش فرانكوفون مي لي بيلانغ واما عندهم الفرنسي هو اللغة الأقوى. دونك هذا فيه افونتاج كبير معناها بالنسبة لي جون كي سون بيلانغ. نقول انا سورتو لي بروف دونجلي هذا بروغرام سور ميزور ليهم. دونك البروغرام هذا كيف لي ميم اكزيجونس، لازمك تدخل في الباسان اونتري اكسبريس باك 67 ودخلت في الباسان ويبدا البروفيل نتاعك فاليد.
qu'est-ce qu'il exige? Il exige une année minimum كما قلنا في الكاتيجوري او A و B. الدوزيام شوز اللي هو السكولاريتي نتاعو لازم يكون ليكيفالون نتاع باشلور كيما كابيتال هيومان بالضبط، سي با كوم لي زوتر بروغرام. الحاجة الثالثة لازمك تجيب المينيموم ان سي ال سي 7 في الفرنسي، جو دي بيان في الفرنسي مش في الانجلي، والنيفو 6 في الانجلي. عندكم التابلو هذايا هاكا النيفو اكزيجي السكور بالضبط وين لازم يجي السكور نتاعك في الديفيرون كومبيتونس. باغ اكزومبل كي تعدي الفرنسي لازمك تجيب 249 حتى 279 مينيموم، وكان والانجلي لازمك تجيب 5,5 5,5 5,5 في لي زيبروف نتاع l'IELTS pour avoir le niveau NCLC 6. Donc le fait d'avoir 7 في الفرنسي avec un niveau 6 في l'anglais, vous êtes exempté de la sélection avec un score في الاس سي جي. شنو معناها؟ حتى لو كان عندك 300 بونتو في الاس سي جي اما عندك 7 في الفرنسي و 6 في الانجلي وبروفيل نتاعك فاليد في اللونتري اكسبريس، تجيك انفيتاسيون من لونتاريو في الفولي فرانكوفون اللي هما مفكسين ابوبخي 5% من ليميغراسيون يحب لونتاريو يحبوها تجي من البروغرام هذايا. عملناو العملو 1.5 معناها مازالت الدوموند كبيره بالنسبه للفولي هذا، فولي تري بروموتور سورتو للي عندهم لونديكاب نتاع لاج، العمر يبدا كبير عليهم، معناها ils n'ont pas de la chance pour avoir un grand score ولا un score au-dessus de 400 points، mais كي يجيبوا لنا CLC 7 اللي هو intermédiaire avancé B2 في الفرنسي avec un 6 في l'anglais اللي هو 5,5 نقولوا احنا 5,5 dans tous les épreuves تاع اليلتس، تنجم تجيهم انفيتاسيون في travailleurs qualifiés francophone. بالنسبة للونتاريو هذا بروغرام باهي برشا بالنسبة للفرانكوفون surtout pour les gens qui ont des capacités ولا qui sont bilingues. هذا بالنسبة للبروغرام اونتاريان. كيف شنو يطلب فون ديتابليسمون هذوما البروف دو فون و لانتونسيون دو ريزيدي في لونتاريو، يكزيجيو عليك اللي انت تصحح معناها اللي انت باش تقعد في لونتاريو باش تجيك لانفيتاسيون. الريزولتا في السيستم il n'y a pas de limite dans le CG، معناها سكور مهما كان السكور نتاعك ينجم تجيك انفيتاسيون بور سي دو كريتير. هذايا بالنسبة للونتاريو اللي هو البروغرام لي دو بروغرام اللي الماجوريتي من لونتري اكسبريس يلقاو فيه التيرناتيف كبيرة بور معناها كونتورني المونك دو بوان اللي ما يخوللهمش يدخلوا تجعلهم اكستراكسيون ديريكت. البروغرام اللي بعده نجمو نقولوا عليه اللي هو البروغرام نتاع النوفيل ايكوس. النوفيل ايكوس عندها بروغرام اوسي في لونتري اكسبريس، هذا في الكاتيجوري بي، اما توا مسكر يحل ويسكر بور لو مومون الي فيرمي. هذا شنو هو البروغرام هذا؟ كيف دون لو ميم برانسيب، لازم تبدا عندك 67 بوان كيما قلت لكم. هذاك الكلي اللي هو بروغرام ترافايور كاليفي فيدرال 67 بونت بور انتري دون لو باسان، هذاك راه المفتاح نتاع البروغرام الكل. مي شاك بروغرام عنده سبيسيفيسيتي نقولوا فاح، معناها لازمك يزيدها الكانديدا بور باش يدخل في القالب البروغرام هذاك. هنا كيما نقولوا اللي هو البروغرام هذا يحل ويسكر كيما قلت لكم، سا نومبيش يكون البروفيل نتاعك في الباسان اكسبريس كي يتحل البروغرام تبدا انت فيه تنجم تجيك انفيتاسيون زاده مع نوفيل ايكوس. دونك شنو يطلب نفس لي كريتير 67 بوان. الفرنسي لازمك النيفو 7 ديجا، هو انت ما تقبلت في الباسان كانوا عندك السيت، عندك ان ديبلوم ديتود سكوندير كنديان او ليكيفالون، عندك البروف دو فون فينانسيير اللي قلنا عليهم كيف مي عندهم هنايا اون ليست دو بروفيسيون سيبلي. هنايا باش تتبعوا السي ام بي الكود دو كلاسيفيكاسيون ناسيونال دو بروفيسيون نتاع لي كاتيجوري نتاعكم سولون الليست اللي تتحل وقتها ان الفولي اون دوموند لي ميتي اون دوموند. كان تلقى السي ام بي نتاعك كي كوريسبون vous pourrez avoir une invitation عند النوفيل ايكوس pour déposer la demande, pour devoir déposer une demande de nomination على أساسها تعطيك désignation. هذايا بالنسبة لنوفيل ايكوس. دونك هنا كيفاش نقولوا حضروا معناها اللي كي veut tenter la chance avec la Nouvelle-Écosse il n'a que
بريباري ان بروفيل انتري اكسبريس بما فيه الاو دي او واللي تيست والدنيا الكل يحضرها، معناها ياخذ الريسك اللي هو يحضر سي كوتو، يحضر البلاتفورم معناها ديكلاراسيون دانتيغي نتاعو في الباسان ويستنى بروغرام اللي بروغرامات هذوما. سا نوبيش اللي كي يحل البروغرام ينجم تجي انفيتاسيون ولا يعمل هو سوليسيتاسيون نوفيليكوس يذكرها بالبروفيل نتاعو. البروغرام الثاني بروغرام اخر هو لونتري اكسبريس نتاع الالبرتا. هذا البروغرام نتاع الالبرتا اللي ديفيني باغ اون امبيغويتي. شنو معناها؟ ما ثماش كريتير كيفاش هو كريتير فيكسي باغ الالبرتا باش تعيط لك. شنو معناها؟ خلات البوفوار كيما نقولوا احنا كيما الكيباك عامل توا، معناها الاميغراسيون هي اللي حاجتها بيه تعيط. ما ثم حتى كريتير سوف كيلكو ديتاي في السكور اللي هو قالك مينيموم 300. ما ثماش واحد في الباسان اونتري اكسبريس اقل من 300، قليل برشا اللي هذوما اقل من 300. دونك les critères de sélection ils sont un peu ambigus. معناها تكون قاعد في الباسان تجيك نوميناسيون، ثم دي كانديدا محطوطين في لونتري اكسبريس، عادي تجيهم انفيتاسيون من عند الالبرتا يقول لك معناها il occupe un poste qui supporte l'économie, le développement et la diversification نتاع الالبرتا، اما يعطيكش حتى اسم، ما يعطيك حتى نوميناسيون، حتى اسم نتاع حتى بروفيسيون. ما نعرفوش عليهم احنا هذوما l'occupation qui supporte l'économie, le développement et la diversification. ما نعرفوش ما عندناش لي كود سي ام بي بتاعهم شنو هما، دونك ما تعرفش شنو هو. باغ ازار يجيك انفيتاسيون نوميناسيون تقول لك البرتا راني اخترتك، تبعث لك ايميل تقول لك راهو البروفيل نتاعك عجبني، يساعدك باش تجي ولا تعطيك جمعتين باش تجاوبها. رجع لها الايميل تقول لها اوكي راني معناها اوكي جو سوي انتريسي بور فوتر نوميناسيون. تعاود تبعث لك ايميل اخر فيه فورمولير ومعه شيك ليست دو دوكيمون ا بريباري وتبعثهم لها باغ بوست. هذايا بالنسبه للبروغرام نتاع الالبرتا. ما تنجمش واحد يقول هذه الخدمه نتاعك باش تعيط لك الالبرتا وي و نو. تنجم تتبعهم بلوز او موان ميتي اون دوموند معناها بون غي نتاعهم، مي البوفوار نتاعها البوفوار ديسكريسيونير نتاع لي زاجون نتاعها هو كي دومين، هما اللي يعيطوا للي حاجتهم بيه كيما توا السيتواسيون بالنسبه للكيباك بالضبط. ما تعرفش انهم الكريتير اللي باش يعيط لك عليه ولا انهم ميتي اللي هما prioritaire بالنسبة les invitations. هذه l'Alberta. Ça n'empêche, il y a plusieurs candidats qui ont reçu des invitations, des sollicitations après l'Alberta. كيف صب لها la demande ترجع لك الريبونس بتاعها. l'avantage نتاعها اللي هو gratuit. تصب لها la demande الدوموند هذيك تعمل لك تختار لك كيفاش يقولوا هو تبعث لك الانفيتاسيون وترجع. هذه من ناحية أخرى هو فيه دو كاركتيرستيك البروغرام هذا. يقول لك هو ما عندك أنت تخدم في خدمة بريوريتير من ناحية، وعندك مينيموم 300 بوان في السيستم كلاسمون جلوبال اللي هو الاس سي جي 300 بوان، مي ثم دي كريتير كي فافوريز فوتر بروفيل. شنو هما لي كريتير هذوما؟ الكريتير هذوما اللي أنت جاتك اوفر دومبلوا ولا قريت في الألبرتا ولا عندك خوك ولا صاحبك يعيش غادي. هذا يتسمى سوبور. عندك سوبور يعايش غاديكا، بهذاك تنجم تاخذ النوميناسيون وتجيك النوميناسيون ديريكتومون لانفيتاسيون من عند الالبرتا اللي كيما قلت لكم ما ثم حتى كريتير باش تعرف وقتاش تجيك ولا كيفاش تجيك ولا علاش جاتك اصلا. هذاك الكريتير اللي جاتو نوميناسيون من عندها ديريكت هذاك السيستيم شانسو. باغ كونطخ ينجم يديبوزي هو الفي لا تونتاتيف معناها دون البروسيدور ريغولير، اما يبدا عنده شكون اللي عايش غاديكا خوه صاحبه يعمل له ان بلان ديتابليسمون وعايش اكثر من عام غاديكا باش ينجم يعاونوا في السيليكسيون بالنسبه للالبرتا. هذايا من ناحيه. من ناحيه اخرى فيها دي بوان اللي طيح لك من الشانس باش يعيطوا لك. هو كان البروفيل نتاعك في لونتري اكسبريس قريب 3 شهور باش يوفى، ولا انت الخدمه نتاعك ثم ليست نتاع خدم اللي هما يقولوا نو هذوما ما نجيبوهمش كيما نقولوا ماجسترال نقولوا كوتش اكزامبل. هي ليست كبيره وعريضه هذوما الكل كيفاش يقولوا هذوما الكلهم اليميني. ثم دي سي ام بي هما حاطين عليهم بالاحمر
اوتوماتيكمون تبعث لهم ولا ما تبعث لهمش، راهو هذاك ما عندكش شانس باش يختاروك على خاطرك داخل في الليسته هذيك. ادخلوا البروغرام تاع الالبرتا تلقاو الليسته هذيك الكل. ومن ناحيه اخرى كي تقول لهم اللي عندي اقارب نتاعي في مقاطعه اخرى، معناها لو فات اللي تقول لهم عندي في بروفانس اخرى كانديدا ولا ولد عمي ولا خويا ولا عندي ان بارون على الاكستيريور دو الالبرتا، هذيك تقول لك النقطه السوداء في البروفيل نتاعك وتنقص لك دي بوان حسب الجري نتاعها. هذا بالنسبه للالبرتا. دونك هنا هي الالبرتا كما قلنا صبينا الدوموند نتاعنا في لونتري اكسبريس، جاتنا السيستم دو كلاسمون، جاتنا نوميناسيون من البروغرامات هذوما نصبوها. السيستم نتاع يعاود يكالكل السكور نتاعو، تجينا انفيتاسيون بور ديبوزي لا دوموند دو ريزيدونس، تعمل فيزيت ميديكال او بريالابل، ومن بعد 6 اشهر تجيك الليتر ريدي فور فيزا. هذه بمقتضاها تمشي للسفاره تاخذ الفيزا نتاعك في الباسبور، تطلع كندا في البورت معناها في البوان دونتري، وقتها تاخذ الكونفيرماسيون دو ريزيدونس، تولي بمقتضاها مقيم دائم لمدة 5 سنوات. هنا حكينا على تو سكي بروغرام مربوطين باللونتري اكسبريس. من ناحية أخرى ثم دي بروغرام أخرين اللي هما أبار، تسميه بروغرام دينوميناسيون بروفانسيال أبار. كيما نقولوا احنا الكيبيك عندها بروغرام نوميناسيون نتاعها اللي هو لاغيما، باش تعمل لك ديكلاراسيون دانتيغي، ومن بعد تعطيك سيرتيفيكات سيليكسيون بيرمانونت اللي هي ليكيفالون نتاع ديزينياسيون نتاع لي بروفانس فيدرال. بعدها تصب لا دوموند فيدرال نتاع لا ريزيدونس اللي نقولوا لها لا تخص فيدرال، هذيك لا تخص فيدرال دوموند فيدرال كيف كيف. ثم دي بروغرام اخرين تابعين لي كيفاش نقولوا تابعين لي بروغرام تابعين لي بروفانس انجلوفون، بمقتضاهم تنجم تاخذ لا ريزيدونس كيف كيف ابار لونتري اكسبريس. لونتري اكسبريس اكثر بروغرام اللي هو قاعد يمشيو فيه هو البروغرام كانديدا دو مانيتوبا. هذا الفولي استراتيجيك فرانكوفون، هذا سي ان بروغرام يحبوا يديفلوبيو فيه الكوميونيتي فرانكوفون في في المانيتوبا. هذه الهانديكاب اللي فيه شنو؟ لازمك تكون عندك شكون غادي، معناها في المانيتوبا لازم شكون عندك سوا دبرت كونترا دو ترافاي، سوا عندك ان بروش بارون غاديك خوك اختك هو اللي باش يعمل لك ان بلان ديتابليسمون، وعلى اساسه هو باش يعمل لك سوتيان في المانيتوبا. سي بريمورديال في الدوموند في الفولي استراتيجيك فرانكوفون. مي ثم ان دوزيام التيرناتيف اللي هي الفيزيت اكسبلوراتوار. الفيزيت اكسبلوراتوار بمقتضاها تسافر المانيتوبا، تاخذ فيزا تورستيك، تطلع للمانيتوبا، تمشي تعمل رونكونتر غاديكا، تشوف الجو مريقل مش مريقل، سي بون وين باش تخدم، تشوف لي بلاس دو ريكروتمون، لي زومبلويور، خدمتك شنيا، تشوف لي ديفيرون انستيتيوشن غوفرنمونتو شنو يعطيو في السيرفيس. هذايا تعمل فيزيت اكسبلوراتوار، على اساسها تقابل ان اجون ديميغراسيون في اخر السيجور نتاعك، سوفون اونتر 7 و 10 جور، تمشي غاديك تعمل جو على حسابك كل شيء، طياره والمبات والماكل الكل، معناها سي ان بو كوتو. تعمل بروغرام نتاعك، تعمل فيزيت اكسبلوراتور نتاعك، ومن بعد في اخر الايامات تقابل لاجون ديميغراسيون تحكي معاه وتقول له عملت، اقتنعت ما اقتنعتش، تقنعه بالموتيفاسيون نتاعك اللي انت به. يعطيك اون ليتر دو نوميناسيون كل لاجون هذاك، هذيك الورقه اللي باش تزيدها في الدوموند للمانيتوبا باش تعطيك الديزينياسيون. نقولوا احنا كيفاش واحد يهز طياره ويمشي وحده، معناها كيفاش يقولوا ياخذ الطياره ويمشي لمانيتوبا يعمل دوره، وكيفاش باش يقابل لاجون؟ نو، سي با انسي. اول مشكل هو مش باش يعطيوك فيزا من الاول، سوف كان تجيك انفيتاسيون من ناحيتين، من جهتين. الجهه الاولى اللي هي الكونساي دو ديفلوبمون ايكونوميك دي مونيسيباليتي بيلانغ دو مانيتوبا. هذايا سي ان كونساي عاملينه كي جمعيه، معناها جمعيه هذه كي سوبورت لي ديزيرو اللي يحبوا يمشيو لمانيتوبا في البروغرام هذا. هذه اللي جيري مش جيري، اللي معناها لا بيرسون سورس اللي تكونتاكتيوها اسمها مدام بريجيت ليجي. مدام بريجيت ليجي هذه هي كي سوكوب دو سو بروغرام. يظل لي توا
نقلت هي من وحدة لوحدة، أما نورمالمون هي بيتها لا ريبريزونتونت. مي maintenant ils n'acceptent pas les demandes خاطر عندهم بوكو دوموند، نستناو يتحل يعاودوا يقبلوا الكونساي. هذوما كيفاش تجرى؟ تبعث لها ان ايميل تقول لها مدام راني هكا وهكا وهكا نحب نجي لمانيتوبا، البروفيل نتاعو كذا وكذا، تجاوبك ترجع لك تقول لك اوكي، تبعث لك ليتر. الليتر هذيك تاخذ بها فيزيت، تاخذ بها فيزا، تمشي للسفارة تقدم دوموند دو ريزيدونس تومبورير اون طونك فيزيتور، تمشي للمانيتوبا، تمشي غاديكا ديريكتومون هما يستقبلوك يوريوك وين تسكن غاديكا، عندهم بلايص وين يسكنوا، تخلص انت البري نتاعهم مي ان بري معناها موديك. تعمل بلون معناها تعمل السيركوي نتاعك، في الاخر واحد ينسقولك مع لاجون دي ميغراسيون المقابله نتاعو، تحكيو معاه يعطيكم كل ليتر اللي هي نوميناسيون invitation à déposer une demande de nomination de désignation. تنسق لكم هي وتعمل معناها تعمل لكم كل كيفاش هو تعاونكم معناها في الناحيه هذه. هذه بالنسبه للسي دي ام كونساي ديفلوبمون ايكونوميك دي مونسيباليتي بيلانغ دو مانيتوبا. هذه من ناحيه. الثانيه هي لا فيل دو موردن، ثم فيل à peu près à 6000 كيلومتر على العاصمه. هذه الموردن c'est une ville qui envoie des lettres d'invitation بالنسبة لكلكو ميتيي سبيسيفيك. parmi les métiers هذوما هما الطباخة والنجارة الحدادة واللحامة. هذوما تنجم كي تمشي تكلم الموردن هذه تبعت لهم ميل تقول لهم راني أنا عندي الخدمة هذيك وراني باش نجي نسكن بحذاكم، خاطر زون روغال معناها مطرفة باردة، c'est pas confortable, c'est pas une métropole, une petite ville de 9000 habitants بعيدة 60 كيلومتر على العاصمة. دونك الموردن هذه عندها البروغرام هذه بالنسبة للخدم هذوما سبيسيفيك اللي كما قلت لكم الطباخة والنجارة واللحامة والحدادة، هذوما كلهم تبعث لها لاتر تقول لهم أنا عندي كذا وكذا وكذا، عندي النيفو في اللونج هما اكزيج سوفون لونجلي معناها نيفو 5 في اللونجلي مينيموم، تبعث لهم يبعثوا لك انفيتاسيون تمشي لهم تعمل فيزيت اكسبلوراتوار. باساسها تمشي تعمل فيزيت اكسبلوراتوار وتقابل كالعاده لاجون وتصب لا دوموند. في الدوموند تصب ديكلاراسيون دانتيغي نتاعك وتصب البلان ديتابليسمون شنو باش تعمل، و vous devriez répondre ou atteindre 60 points في الجري نتاعهم. عندهم اون جري كيف تعمل كالكول دو سكور نتاعك وتمشي لل كيفاش هو المانيتوبا، والمانيتوبا تمشي للبروفانس للكارتي اللي هي موردن. هذه بالنسبة للمانيتوبا. عندنا حاجة أخرى اللي هو البروغرام موبيليتي انترناسيونال موبيليتي فرانكوفون. هذا شنو هو؟ c'est pas un programme de résidence permanente mais un portail بالنسبة لديفيرون كانديدا اللي هما يحبوا يمشيو. هذايا il concerne les contrats de travail et les demandes de résidence temporaire. معناها واحد يحب يجيب contrat de travail، كما نعرفوا الكونترا دو travail il est assujetti à l'exigence de l'EMT l'étude d'impact sur le marché du travail. l'employeur هذا لازم يعملها باش يجيب لي كانديدا نتاعو partout dans le monde. mais هنا les employeurs اللي ماهمش في الكيبيك وينجموا يحبوا يجيبوا des candidats francophones لازمهم ان B2 في الفرنسي، وفي الكاتيجوري O والA والB ينجموا يعملوا لهم ان اوفر de travail dans le programme mobilité internationale mobilité francophone. ils sont dispensés ou exemptés de l'étude d'impact sur le marché du travail. شنو معناها؟ ما ينجموا ما يعملوش كالبوبليكاسيون دو لوفر وما يعملوش كدوموند دو EMT $1000، يعملوا حتى شيء، يعملوا دوموند يحلوا بروفيل في البورتاي امبلويور يخلصوا 235 ويعملوا une offre d'emploi directement avec le code de dispense C16. بالدوموند هذيك اوتوماتيكمون يبعثها الكونفيرماسيون للكانديدا نتاعو avec le contrat de travail. السيد يصب ان فيزا نتاع ترافايور تومبورير ويعطيوه فيزا يجي هو وتوت لا فامي. هذا بروغرام موبيليتي انترناسيونال ساهل ساهل ساهل. la seule difficulté اللي فيه c'est de trouver un employeur في partie hors Québec. هذا هو بالنسبة كيفاش يقولوا هما لليوم.
شكون عنده سؤال نحاولوا نجاوبوهم s'il vous plaît essayez dans le sujet dans le thème d'aujourd'hui معناها نحاول نجاوبكم le maximum mais dans le thème اللي حكينا فيه نحاول نشوف question كما فسرت لكم هذوما لي زالتيرناتيف بالنسبة pour ceux qui désirent معناها immigrer le parti anglophone معناها c'est faisable juste ils doivent satisfaire الكريتير نتاعها الكريتير و les exigences اللي هما ils sont ما نقولوش احنا difficile خاطر هذاك هو un travailleur qualifié لازمو au moins une année d'expérience avec un niveau de langue ils sont un peu mais le seul handicap اللي نلقاوه هو في البروف دو فون خاطر اللي un peu énorme بالنسبة للباسا المغربان هذاك هو ان هانديكاب مي اللي عنده القدرة باش الفلوس هذوك يحطهم في البنك il peut avoir de la chance pour être extracté ويعيطولو في l'entrée express donc les délais de traitement بالنسبة لنيو برنزويك البروغرام نتاعها هذاك il est maintenant fermé il n'accepte que ceux qui sont sur le territoire de New-Brunswick New-Brunswick عندها بروغرام عملناه كان باهي avec des métiers en demande هذاك عندك الميتي هذاك avec des exigences basiques كما العادي تصب وديبوزي وتجيك l'invitation mais il a été changé depuis l'année dernière il n'accepte que ceux qui sont sur le territoire معناها ديجا هو يبدا في نيو برونزويك عنده كونترا دو ترافاي هذاك ينجم يصب على هذاك ما جبتش عليه خاطر il ne concerne pas les candidats اللي à l'étranger il faut avoir expérience pour entrée express pour extraction directe il faut avoir expérience dans les 5 dernières années dans les 10 dernières années un chef pâtissier je peux déposer j'ai une licence appliquée en atelier spécialité restauration oui vous pouvez déposer un chef pâtissier vous pouvez être admissible même les métiers spécialisés عندك deux programmes تلعب عليهم plus que deux programmes معناها vous êtes admissible ينجموا يعيطولك حتى contrat de travail directement نرجعوا voici pour les étudiants internationaux qui ont étudié au Québec c'est quoi la meilleure solution la meilleure solution يدخلوا في البروغرام في الباك يعاود يتحل في نوفمبر هذا أحسن بروغرام ليهم هما le plus rapide je suis un chef pâtissier je vais déposer une licence appliquée oui avec 11 pour extraction directe il faut avoir 5 هذا جاوبت عليه pas de contrat de travail au Québec il y en a des contrats de travail au Québec mais il faut trouver l'employeur qui accepte de faire une étude d'impact sur le marché du travail هذا ce qui est difficile mais avec le portail Arima ماشيين في التوندونس اللي باش تولي يعطيو دي كونترا depuis le portail Arima est-ce qu'on peut déposer l'équivalence du diplôme WES avec l'attestation provisoire quand on n'a pas encore le diplôme oui vous pouvez pour entrée express pour extraction directe par rapport au deuxième programme de Manitoba l'épreuve de fond est obligatoire toujours c'est obligatoire l'épreuve de fond la majorité des programmes d'entrée express c'est obligatoire sauf qu'il y ait contrat de travail احنا كنا à peu près 4 programmes mais il y en a plus que 64 programmes أكثر أما majorité avec des contrats de travail il exige une offre d'emploi valide et un contrat de travail comment je peux avoir un contrat de travail بالنسبة لي contrat de travail soit solliciter les employeurs directement تدخلوا مع السيت نتاعهم تكلموهم sinon il y en a des missions يعملوهم des recruteurs internationaux هذوما قاعدين de plus en plus هذه التندونس des recruteurs يعملوا des missions يجيو للدولة تقابل directement les employeurs وتسوليسيتي معاهم وتحكي معاهم تكونفيرمي معاه un contrat de travail ومن بعد هو avec l'agence ولا consultant ولا l'avocat اللي عنده يكمل لك البروسيدور depuis le Canada. Est-ce qu'on peut faire la procédure ARIMA et l'entrée express en même temps? Oui, bien sûr. Une avocate avec 4 ans d'expérience, est-ce que j'ai de la chance d'immigrer au Québec?
Oui, vous pouvez, tout le monde a la chance tant que vous répondez aux exigences. Comme je comme تم ambiguïté sur les critères de sélection. Avocate, c'est pas un domaine prioritaire, mais vous pouvez y avoir. Mais en tant qu'avocate, si vous justifiez un bon niveau في français, niveau 9, je vous encourage de faire entrée express, extraction directe. Avec 4 ans d'expérience, avec un NCLC 9 le français, vous pouvez avoir des bonnes chances. Niveau doctorat finance, master comptabilité, 2 ans d'expérience, automatiquement entrée express, ou حاول تجيب النوف الفرنسي. بالنسبة les adresses معناها pour ceux qui optent pour nos services يدخلوا للسيت نتاعنا هاكا www.bienvenuecanada-immigration bienvenue-canada-immigration.com تم les coordonnées نتاعنا dans Maroc, Algérie, Tunis, Guinée ou le Cameroun. Est-ce que j'ai de la chance avec un diplôme universitaire de technicien supérieur en commerce, ancien régime, déjà déposé premier dossier dans votre agence pour le fédéral? Ça dépendra de votre score. Comme قلت لك مادام عندك 2.5 معناها DUT de technicien supérieur, vous n'êtes pas admissible au programme ontarien. Ça dépendra de votre profil ou score في البassin. لازمك تجيب أكثر من 457 pour avoir une chance. Pour les dentistes, bien sûr, la majorité des dentistes اللي يمشيو في l'entrée express خاطر عندهم niveau عندهم اللونج parfois معناها يكونوا عندهم beaucoup de chance. Personnellement, j'ai eu des dentistes qui ont eu leur résidence. Bonjour, s'il vous plaît, le Québec. Je suis 26 ans avec TCF et TOEFL, comptable, expérience. Je ne peux pas faire une évaluation personnalisée, je réponds aux questions d'une façon générale. Je peux déposer au système Entrée Express. Il faut calculer votre score et répondre aux critères de sélection. Je suis chauffeur semi-remorque. بالنسبة للشوفeur semi-remorque, il y en a, je crois, في l'Alberta, il y en a le programme des camionneurs. أما les camionneurs لازمك une offre d'emploi. معناها il faut contacter les employeurs وتدبر من عندهم contrat de travail. 22 dollars à l'heure est suffisant au Québec. Ça dépend انت وش تصرف والنومبر فامي ما تنجمش تفكسيها بالضبط وين باش تعيش وين. Il y en a des gens qui vivent avec 12 dollars, 22 dollars, تنجم. D'après vous, c'est pour quand les premières invitations à Rima, ressortissants étrangers? قلت لكم توا عملوا deux extractions, واحدة 200 واحدة ب 400. نستناو وقتاش باش نعرفوا توا تم une cadence de 2 semaines ما بيناتهم. نستناو وقتاش يعملوا troisième pour fixer la fréquence de sélection. prévu في اللوطون معناها ان شاء الله اما توجور كل شيء بيدهم هما معناها هما ما نعرفوش الريتم نتاعهم هما كيفاش حتى شيء ما هو واضح مازال. Le contrat CVP, non, il n'est pas considéré comme expérience de l'entrée express. Il faut avoir une expérience justifiable. Poste. Chauffeur de bus et ma femme aide-soignante. Est-ce que j'ai de la chance à émigrer au Québec? A priori, oui, mais avec le profil de votre femme. Je peux trouver des employeurs. Rentrez dans Emploi Québec, Emploi Canada. Mettez sur Google monster.ca, Jobboom. Vous allez trouver des offres. Autres en contact avec les employeurs. هذا هو بالنسبة لليوم. كما قلت لكم si vous avez des questions حطوهم زادا كيك تنجاوبهم بعد par écrit. كما قلت لكم هذوما لوتر التيرناتيف بالنسبة للإيميغراسيون لكندا أبار الكيبيك اللي توا معناها بالرالونتي ماشي بالرالونتي إن شاء الله تتحرك في لو بلوتو بوسيبل pour tout le monde. كيفاش نقولوا اللي عنده possibilité surtout financière de preuve de fonds وعنده الكريتير n'hésitez pas l'entrée express elle est ouverte 6 أشهر تكون في كندا et c'est garanti et c'est prouvé كما يقول. preuve de fonds لازمهم يكونوا في البنك تنجموا تسلفوهم نجموا يعطيوهم لكم attestation de dons ما يكونوش كريدي. هذوما هما لازمهم يكونوا tangible et كي معناتها تنجم تدخل معناتها تستعملهم ماهمش كريديات ماخذهم. هذه هي لو سول هانديكاب اللي نشوفوه في لونتري اكسبريس.
البروف دو فون. هذا هو بالنسبة اليوم. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا. إن شاء الله نرجعوا للريتم اوردينير دو لايف فيسبوك. بالنسبة لتو الموند كي اوبت بور نو سيرفيس، عندهم السيت متاعنا يدخلوا. البيروات متاعنا في تونس ولا في المغرب ولا في الجزائر وكامرون مونريال كيف ينجموا كونتاكتيونا بور سوليسيتي نو سيرفيس في البروغرام اونتري اكسبريس اللي هو نسميه نقولوا اللي هو البورتاي فونكسيونيل à 100% pour le moment. هذا هو بالنسبة لليوم، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم.